رئيس المجلس العلمي وكذلك المجلس العلمي لمقاطعة الدار البيضاء أنفا على هذه البادرة الطيبة واللي جمعت القيمين الدينيين بما فيهم أئمة ووعاظ وخطاب الجمعة وكذلك الطلبة الأفارقة. هذه المقابلة اللي كتعطي واحد الصبغة رياضية وكيحاولوا يخرجوا من هذاك الروتين اليومي ديالهم، وثانيا كتعطي واحد الموعظة للوليدات ديالنا اللاعبين ديالنا ديال حال كرة القدم بأن الرياضة كتبقى الرياضة، وبأن التربية والأخلاق والمبادئ اللي كيحث عليها الدين ديالنا الحنيف هي الأسمى وهي الأبقى. فالدين ديالنا كيربينا على الصبر، كيربينا على الأخلاق، على التربية، على المثابرة، على العمل الجاد، على الروح الرياضية، وكاع هادشي كيتمثل في الرياضة وفي كرة القدم. فكنشكروا مرة أخرى المجلس العلمي لمقاطعة الدار البيضاء أنفا، وكنتمناو التوفيق للجميع. ونادي رحال كما أقول دائما فهو مفتوح على مثل هاد المبادرات اللي كتعطي واحد الصورة جميلة على البلاد ديالنا وعلى الرياضة ديالنا وخاصة على كرة القدم.